السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا وياكم في شرح جديد. شرحنا لهذا اليوم عن تطبيق أو لعبة لودو أو لعبة يلا لودو. راح نشرح طريقة ربط هذه اللعبة بحسابك في الفيسبوك، شلون تقدر تربطها بالفيسبوك الخاص بك. طبعا أنا هسه هنا مسجل بحساب فيسبوك، خلينا ندخل عليه على مود يصير تأكد. هذا حسابي في الفيسبوك، طبعا احنا هنا مسجل عليه، فراح اربط هذه اللعبة بهذا الحساب اللي انا فاتحة في الفيسبوك من على هذا الهاتف او الجوال. راح ندخل الى اللعبة. طبعا لا تنسونا باللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس حتى يصلكم كل ما هو جديد. طبعا الطريقة راح تكون كالآتي: ننتظر حتى تفتح اللعبة، ننتظر حتى يتم تحميل. فتحت هنا عندنا اللعبة. حتى نربطها بالفيسبوك نروح إلى خيار الإعدادات. وين يصير أو وين يكون خيار الإعدادات؟ في أقصى أعلى اليسار، اللي هو هذا الزر اللي يكون باللون المعدني أو الفضي. راح أضغط عليه. هنا منطي خيارين للربط، يا أما إلى خيار تربطها برقم الهاتف، طبعا راح تكتب رقم هاتفك وتتم الإجراءات ويتم ربطها بالهاتف الخاص بك او رقم الهاتف الخاص بك، يا اما تريده بالفيسبوك. احنا نريد نربطه بالفيسبوك، راح اختار خيار الربط في الفيسبوك اللي هو هذا الخيار باللون الازرق. راح اضغط عليها، العفو، اضغط عليها. هنا مثل ما جاي تشوفون هذا هو حسابي في الفيسبوك. يطلب الوصول الى يلا لودو، الاسم والصورة وصورة الملف الشخصي، فراح نضغط على خيار متابعة باسم احمد اللي هو نفس الاسم اللي مسجل به بالفيسبوك. انتظر اجراء التغييرات. مثل ما تلاحظون وصلنا اشعار في الفيسبوك: قمت بتسجيل الدخول الى يلا لودو، تم الربط بالنجاح. مثل ما جاي تلاحظون هنا مثل كانت هنا الايقونه مال الفيسبوك كانت، والايقونه مال الربط عبر الهاتف. هنا بعد ما ربطت بالفيسبوك تغيرت، صار عندك تسجيل خروج وربط الحساب. لهنا وصلنا الى نهاية الفيديو، اتمنى كان الشرح مفيد. لا تنسون باللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس حتى يصلكم كل ما هو جديد. شكرا على المتابعة.